مثل ما قال طارق بن زياد: العدو امامكم البحر وراكم. قال ممنوع الاستيراد، دبر راسك، ما تكلمني ما نكلمك. قسم معك ابتداء من تاريخ اليوم ميق ما فيك ما يليق يلي. هذا هو، تجيني بالكلام الحلو معليش، بصح راني شاد حجره في يدي، تخرج على الصف نعطيك. ملي جيت يا وجه الشر يا تبون، يا تبون يا وجه الشر، يا وجه البخس، جبت لنا الوباء. لا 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 لا، ده كده 100 فل يا جدعان، كفاية والنبي. ده انا ابتديت اشوف حيوانات. انا قلتها، القطار انطلق وما يتوقفش، اللي ركب ركب واللي ما ركبش يشوف صباط مليح. لا خاوتي، ما طحناش في واد الحراش في الحافلة، انا طحنا في التران تاع الجزائر. خاوتي. يقال ما يقال، ولكن اقتصادنا الحمد لله ماشي. مازلتوا تشيتوا العصابة وراكم تشوفوا المنكر. هذه هي الجزائر الجديدة اللي راهم عايشين فيها. بدا بالمخ. سبيطار ما كاش كيما الناس، وتجي يقول لي احسن منظومة في افريقيا وفي المغرب العربي. واه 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 واه. يعني المواطن الجزائري عليه كابوس باش يغدي ولاده. البطاطا لحقت 150 دينار، 160 دينار. دوك اللي يبغي يقول مع كذا ولا هذا راه حر. نمشي نستورد البطاطا دروك ولا كيف؟ في انتظار ما نوجد حل نهائي قضية الحليب. ما فيش قوة في العالم اللي تقدر تضغط على الجزائر، ورانا نعوضوا بغبرة الحليب، سحوق الحليب. عدد الجزائريين الأميين الذين لا يحسنون لا الكتابة ولا القراءة عددهم 90% من المواطنين. هم وزعوا نكت ولا ايه؟ لكن اليوم باش تجيب لي قضية مزيفة تاع حكم ذاتي ما حكم ذاتي وخرافات تاع جحاوي. هي نوع مختلف وانت قلت لي وضعك مختلف. ايه انت واخد الدنيا من ورا ولا ايه؟ اذا كنتم تتوهمون اننا سوف نساوم على حبة رمل من صحرائنا، سأرد عليكم على طريقتكم. احنا عارفين باللي القضية هذه نتاع الحكم الذاتي ولدت في باريس. شو عليك؟ عندهم الاختيار بين المر والأمر. من استقلالنا إلى يومنا هذا الجزائر عمرها ولا خرجت من الشرعية الدولية. المخ بقى بدا جامد. ده المادة الخام بتاعت الغباوة، يعني بياخدوا منه ويحقنوا الناس اللي بيبقوا أغبياء بعد كده. الجزائر أضحوكة. الناس دير منابر وما يكفيش تلفزيون، يمشي يدير فيديو باش يبهدل فلان يبهدل، وعلاه؟ علاش؟ qualifié نا coupe du monde، واش بيك ماكش فرحان؟ واش راني فرحان؟ راني لاتي بالماء ما كاش انايا، دوك دخلت للتواليت بمن نغسل، coupe du monde تاعك. ما كاش الماء يا اخو، انا جاري جا الماء نروح نعمر ام بيدون وغادي يدخل التواليت تتهلا. بركات بركات بركات، الشعب تعب. الشعب تعب، طوال اللعب السوسة زايدة، كلانا الهم وحب الماستر قرب لا فايدة، في قلوبنا نايدة la prison فايدة، حرية menottée والمحاكمة حامضة. وريني الدولة المتقدمة اللي قادرة تخلق 57 كل الديمقراطيات تاع أوروبا زادت في الجزائر. يا ويلي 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 يا تبون يا تبون. تجي انا تدير مني دولة شمولية وما نعرفوهاش. لا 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 لا. الثورة الإسبانية كانت هنا. يديروها يديروها. أنا ماذا بيا أرقام، الجزائر دخلت مرحلة الأرقام. هات راسك يا عم تبون، هات راسك. والله لو أنت قدامي قدك خرجت عن الصف تماما يا صاحبي، خرجت عن الصف يا عم تبون. أنا ما نمشيش كي الإنسان اللي يمشي بالقيل والقال، ما يمشيش باليقين. كل الديمقراطيات تاع أوروبا زادت في الجزائر. لا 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 لا، لا هكذا قد انتهى، قدك بحاجة الى ان دعاك بهذا يا عم تبون عشان ترجع للطريق. الثورة البرتغالية ترعرعت هنا. اخرط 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 وين حبيت يا عم تبون، اخرط هات. الثورة اليونانية كانت هنا. انت ايه حكايتك بقى؟ الثورة الاسبانية كانت هنا. هادي راه ماشي سلوقيه. وشنو هي؟ دوبيرمان. راه في راني سكرانه. الرقمنه ما تخوفش، والله العظيم اقسم بالله يا اللي حكمته اني ندم على النهار اللي زاد فيه. ان لم تستعي افهم ما تشاء. ها؟ ان لم تستعي افهم ما تشاء. عاودي عاودي. ان لم تستعي افهم ما تشاء. هذه تهم 0.0.0. ادهن السيريسي. ونعرف باللي 1 زائد 1 يساوي 2 لا يساويش 3. بحصة الرياضيات يعطونك 1 زائد 1 يساوي 2، وفي الاختبار كان محمد لديه 10 دنانير وأخذ منه علي 20 تفاحة، فأحسب مساحة الشمس إذا كان الفورد يفصل على 180. ليش؟ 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 استوردنا البصل، استوردنا البطاطا، استوردنا الثوم، استوردنا كل المصيبة استوردناها. إن كان أبوك البصل وأمك الثوم هتجيب الريحة الطيبة منين يا مشؤوم؟ كيف نبكي من ذكرى فساد و الناس أعداء ما جهلوا. وبرغم البعد الباعد بيني وبينك، برغم البعد الباعد دي مسافات، خلي بالك. الباب هذاك غلقناه اللي هو مريض اللي في دماغه الغش تلقائيا، وين ما يلقى مناسبة أو فرصة بسيطة باش يخلي هاد البلاد هذا نتهنوا منه بصفة ولا أخرى. اللي يبغي يسب ولا يبغي يندب، اللي بغانا يبغينا كيما هاك، اللي ما حبش الله يسهل، أنا ما نتبدلش. اللي بغانا رانا نبغوه، نديروه فوق الراس، حنايا نعنقو بالنية. ملايير الدولارات تخرج بدون ما يتحسن مستوى المعيشي في داخل. لا أنا حر، ولو استمر ولا كان استمرار. أنا الهدف الأساسي نتاعي هو أن الجزائر تصبح قوة اقتصادية، تصبح قوة. إن شاء الله بربي. وسنصل مع نهاية سنة 2024 إلى إنتاج 1,300,000,000 متر مكعب يوميا. 1,300,000,000 معناتها 4 أيام 5 أيام البحر ينشف، المحيط ينشف يوميا يوميا يوميا. تاع المروك تاع دولة العدو قال في 2030 1,300,000,000 سنويا. تبون ناكلها بابها يوميا. تبون جابها من الاخر زكارة في العدو. نأسف على الشيء اللي وصلنا ليه. بلاد ميكي، بلاد عديكي، بلاد كلش خو كلش فاهم فابريكي، بلاد اللي ما فيهاش مشاكل مش بلادة، واحنا الحمد لله كيما قال واحد الدابة. بلاد ميكي، بلاد عديكي، بلاد كلش خو كلش فاهم فابريكي، بلاد اللي ما فيهاش مشاكل مش بلادة، واحنا الحمد لله كيما قال.